السلام عليكم، شلونكم يا اساطير؟ اليوم جبنا لكم فيديو جديد، رح ندلكم وين مكان ال XP باللعبة كلياتها. اللي حابب يشوف المقطع الفيديو let's go، مشاهدة ممتعة، ولا تنسونا ب like تعليق حلو، ولا تنسوا كل ال item shop زوم 93 93. تابعوا الفيديو. اول وحدة اول وحدة هون موجودة. هاي أول واحدة موجودة هون، هاي أخدناها. خلينا نروح على الثانية. الثانية موجودة هون، ليك هون. خلينا نروح اللي بعده. اللي بعدها ليك هون. اللي بعدها ليك هون. هون مكان الثاني تبع ال XP. ليكو هون XP. خلينا نروح اللي بعدها. موجود هون. ناقصنا موارد، ناقصنا موارد لسه. ها هي موجودة هون. خلينا نروح اللي بعدها. ال XP الثاني موجود هون. هاي ال XP الثاني موجود هون. خلينا نروح على ال XP اللي بعده. ال XP بعد ال XP، ال XP الثاني هناك موجود. موجود هنا. أنا موجودة لك ذكية. خلينا نروح على ال XP اللي بعد، نروح على ال XP اللي بعد. ال XP اللي بعد موجود هون. ها موجود. هيك هون موجود، هيك موجودة هون. خلينا نروح على ال XP اللي بعد. ال XP اللي بعد هون موجود، هون موجودة. هيك هي. خلينا نروح على ال XP اللي بعد. موجود هون ال XP الثاني. ليكو ال XP هذا هو موجود هنا في المنطقة. آخر XP، نجيب الآخر XP. هي اخر واحدة ال XP. موجودة هون. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسونا ب like وتعليق حلو، ولا تنسوا ال code item shop زوم 93 93 بحروف كبيرة. ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله اشوف في اشياء جديدة راح انزلها منوعة، يعني العاب، يعني شوف في فيديوهات هيك حلوة راح انزلها ان شاء الله. وهلا بنشوفكم بخير، وتضلوا بخير، والسلام عليكم.